حاجة وحده تقولي راك يتيمه، الله اعلم واش بصح واش ماشي بصح، ما عرفتش. ايوا صافي، اعتبرت راسي يتيمه، يعني اللي كانوا بصح عندي ماما وبابا، هما اللي حطوني في الخيرية وما قلبوش عليا، حتى انا بنقص منهم، يعني ما غاديش نقلب عليهم ولا شي حاجه، يعني ما بغاونيش انا ما بغيتهمش، داكشي اللي كاين. يعني الله يسمح ليهم، تما الله اعلم الظروف ديالهم علاش جابوني هنا حطوني، الله اعلم، حيت كانوا تقريبا كاع البنات الصغار اللي كنا كنلقاوهم محطوطين، يعني شي حد اللي كيجيهم الخيرية ولا هكا شي واحد كيتوسط كيدخلهم الخيريه، ما كانوش والديهم باغينهم ولا قليل فين كنت كتلقى بصح شي حد يتيم اللي في الخيريه، حنا كاملين كان متخلى علينا. داكشي اللي كان خلاني انني كنت كنحس ديما بواحد النقص عندي ديال الحنان، كنحس بذاتي خاويه، قلبي خاوي ما عامرش، يعني شي حاجة خاصاني. ديما كنت كنبقى نقول علاش خلاوني، علاش خلاوني، ما كنعرفش علاش، ولكن الله اعلم، ربي اللي عالم بكل واحد. الله يسمح ليهم الا كانوا عندهم ظروفهم، الله يسمح ليهم.